السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي الكرام، نجيكم فيديو جديد مع خوكم الحق وآخر الأرقام والأخبار والإحصائيات الوبائية في بلادنا. اليوم 6 أغسطس 2020، الإحصائيات ديال آخر 24 ساعة. في البداية خوتي كنتمنى تكونوا في أفضل حال. كذلك كنتمنى الناس كاملين اللي كيشوفوا هذا الفيديو يدعمونا بجيم باش يوصل هذا الفيديو إن شاء الله الناس اللي كيقلبوا على هذه الإحصائيات. ولا تنسوا الانضمام لمجموعة الكتب الكريمة خصيصا لكل جديد مرتبط بالموضوع، وسيكون الرابط في التعليق الأول المثبت. إذا أخوتي بما نطول عليكم نشوف معكم الآن تفاصيل ديال هذا النهار ونبداو بالتحاليل، حيث تم إجراء 23266 تحليلة. من خلال خوتي 23266 تحليلة تم اكتشاف للأسف 1144 حالة إصابة ببلادنا، ليصل المجموع ديال الإصابات منذ بداية الوباء إلى اليوم إلى 29644. كذلك أخوتي اليوم ولله الحمد تم تسجيل 559 حالة شفاء، ليصل المجموع ديال المتعافون إلى 20553 منذ بداية الوباء إلى اليوم. كذلك أخوتي للأسف تم تسجيل اليوم 14 حالة وفاة، ليصل المجموع ديال الوفيات إلى 449 منذ بداية الوباء إلى اليوم. الله يرحمهم يا رب، والله يرزقهم جنة الفردوس الأعلى، والله يصبر الأهل ديالهم. بالنسبة أخوتي الناس اللي كيتعالجوا في المستشفيات ديالنا هم 8642، منهم 115 حالة حرجة. أيضا كنتمنى لهم الشفاء إن شاء الله ويلتحقوا بالأهل ديالهم في القريب العاجلة. بالنسبة أخوتي لعدد المخالطين هو 19776 وكلهم تحت المراقبة الصحية. إذا أخوتي بلا ما نطول عليكم نشوفوا معكم أيضا تفاصيل ديال المدن، ونبداو بأول جهة. بالنسبة أخوتي للجهة الأولى هي جهة فاس مكناس، وهي الجهة اللي عرفت 204 ديال الحالات توزعت على الشكل الآتي: 146 حالة ذات فاس، 11 حالة في تاونات، واحد الحالة في مولاي يعقوب، 13 حالة في مكناس، 5 الحالات في إفران، وجوج ديال الحالات كذلك في الحاجب. بالنسبه اخوتي كذلك الجهه عرفت ولله الحمد 205 ديال الحالات ديال الشفاء. كذلك الجهه للاسف اخوتي عرفت 3 ديال الحالات ديال الوفيات، الله يرحمهم يا رب والله يصبر الاهل ديالهم. نذكر اخوتي بان كاين 1561 حاله كتلقى العلاج في فاس، 73 حاله في صفرو، 10 بولمان، 48 حاله في تازا، 25 في تاونات، 46 في مولاي يعقوب، 126 في مكناس، و20 حالة خوتي كاينة في كذلك الحاجب، وكذلك 13 حالة في إفران. إذا أخوتي هادشي اللي كاين بالنسبة للأرقام اللي مازال كيتعالجوا. الآن سننتقل للتفاصيل ديال هاد الحالات. بالنسبة أخوتي للحالات اللي تسجلوا في فاس اللي هما 146 حالة، حيث تم تسجيل بؤرتين مهنيتين، حيث تم تسجيل 15 إصابة في صفوف عناصر الأمن الوطني، وأزيد من 30 حالة كذلك بموقعين لإحدى شركات الاتصال ديال كذلك سلطة الرابيل. كما خوتي تم تسجيل إصابات بين موظفي الصحة بكل من مستشفى ابن الخطيب والغساني، وكذلك خوتي تسجيل بعض الحالات أيضا على مستوى المهاجرين أيضا بالخارج وعامل بمقهى. فيما تعود أخوتي أغلب الحالات إلى مخالطين، وكلهم هاد الحالات كاملين تسجلوا بالأحياء التالية: واد فاس، فاس الجديد، حي الرجاء، طريق مزار، ذكرات، ليراك، وطريق صفرو والنرجس، وكذلك لبيطة والطالعة والأزهر وملعب الخيل وشارع الجيش الملكي والزهور وبن سودا وزواغة وحي الدريسي وطريق عين الشقف وظهر المهراز وعوينة الحجاج. هادشي اللي كاين اخوتي بالنسبة للتفاصيل ديال فاس. بالنسبة اخوتي للحالات ديال المكناس هما 13 حالة، كلها حالات تم تسجيلها بإحدى المصحات وسط المدينة. بالنسبة اخوتي لمولاي يعقوب حالة مخالطة لمصاب سابق بالإقليم. كذلك اخوتي إفران 5 الحالات، حيث تم تسجيل حالتان تعودان لفلاحين من الإقليم وعنصر من القوات المساعدة وممرضة بمستشفى أزرو وأستاذة بجامعة الأخوين. بالنسبة اخوتي للحالات ديال تازا اللي هما 26 حالة، تم رصد إصابة بؤرة عائلية بواد أمليل، وحالة مهاجر مغربي بالخارج، وعون سلطة وموظفي صحة بمستشفى تازا، إضافة إلى مخالطين بتازا العليا. بالنسبة اخوتي للتونات 11 حالة، حيث تم تسجيلها على مستوى المخالطين. بالنسبه اخوتي للحالتين ديال الحاجب ما كاينش عليهم تفاصيل دقيقه. اذا اخوتي هادشي اللي كاين بالنسبه لجهه فاس مكناس، الله يشفي جميع المصابين والله يرحم الناس اللي توفاو بسبب هذا الفيروس. بالنسبه اخوتي لجهه سوس مسال اللي سجلت كذلك 5 ديال الحالات، 4 حالات كذلك اخوتي بالنسبه للعائله او بؤره عائليه برياض السلام، وحاله جديده كذلك اخوتي بالنسبه لهذه الجهه. نذكر اخوتي بالارقام الان ديال الناس اللي كيتعالجوا بالنسبه لاقاليم الجهه. إذا أخوتي عندنا 27 حالة بالنسبة لأكادير دوتنان،
بالنسبه خوتي الانزكان ايت ملول الان عندنا فيه 12 حاله كتلقى العلاج. بالنسبه خوتي الشكايت بها 0 حاله، تيزنيت 2 ديال الحالات، تلودان 0 حاله، وطاطا 0 حاله. هادشي اللي كاين خوتي بالنسبه لهاد التفاصيل ديال سوس مسا. نذكر بان كما قلنا في انزكان كانت حاله واحده جديده، وربع الحالات في اكادير حالات ديال مخالطه ديال بؤره كذلك عائليه. اذا اخوتي كنتمنوا الشفاء العاجل لجميع المصابين، والله يرحم الناس اللي توفوا كذلك بسبب هذا الفيروس. نمشيو اخوتي معكم نشوفوا الجهه المواليه. بالنسبه اخوتي لجهه بني ملال خنيفره اللي عرفت 31 حاله ديال الاصابات، 22 في بني ملال، 2 في خنيفره، 5 في ازيلال، وحاله واحده بكل من اقليم في بن صالح واقليم خريبكا. بالنسبه اخوتي كذلك الحالات الشفاء، 8 الحالات ديال الشفاء، 3 تسجلوا في بني ملال، 5 باقليم خنيفره كذلك. بالنسبه اخوتي للحالات اللي تسجلوا في بني ملال هما حالات اغلبها حالات مخالطه، بينما بالنسبه اخوتي الازيلات لهذه الحالات كانت مخالطه وجوج ديال الحالات جديده. بالنسبه اخوتي للحاله اللي تسجلت كذلك في الفقيه بن صالح هي حاله تخص سائق شاحنه لوحده انتاجيه للحليب. بينما اخوتي الحاله ديال خريبكا معليش معلومات دقيقه. اذا اخوتي كنتمناو الشفاء العاجل لجميع المصابين، والله يرحم الناس اللي توفوا بسبب هذا الفيروس. بالنسبه كذلك لجهه بني ملال خنيفره. بالنسبه اخوتي لجهات الداخله والذهب اللي عرفت اليوم جوج ديال الحالات وهما حالات وافدتين. الان عندنا اخوتي 38 حاله كتلقى العلاج بالنسبه للجهه، الله يشافيهم يا رب والله يعافيهم، وان شاء الله يلتحقوا بالاهل ديالهم في القريب العاجل. بالنسبه اخوتي لجهه مراكش اسفي اللي عرفت 289 حاله، 269 بمراكش، 13 بالحوز، 3 بالاسفي، 2 بقلعه سلاغنا، حاله واحده بالرحامنه، وحاله واحده كذلك بشيشاوه. بالنسبه اخوتي الاصابات اللي تسجلوا في مراكش كانت يعني حالات كثيره على مستوى بؤره كذلك على مستوى ديال جهاز الامن الوطني بمراكش، اللي تصابوا كذلك عشرات ديال الافراد بالنسبه للشرطه. وكذلك اخوتي الحالات الاخرى هي حالات متفرقه حسب احياء المدينه. اذا اخوتي نذكر بالارقام ديال الناس اللي كيتعالجوا بالنسبه لاقاليم جهه مراكش اسفي، حيث عندنا خوتي 18 حالة في قلعة سراغنا، 15 برحامنا، 961 حالة بمراكش، 28 حالة بالحوز، 2 بشيشاوة، 20 باليوسفية، 14 بأسفي، و13 حالة بصويرة. إذا أخوتي كنتمناو الشفاء العاجل لجميع المصابين، وإن شاء الله يلتحقوا بالأهل ديالهم في القريب العاجل. بالنسبة أخوتي لجهة عيون الساقية الحمراء اللي عرفت اليوم حالة واحدة بالنسبة لمدينة العيون. بالنسبة أخوتي نذكر بالأرقام ديال أقاليم ديال العيون الساقية الحمراء. عندنا موجدو سمارة 0 حالة، بالنسبة خوتي للطرفاية اللي فيها 25 حالة، وبالنسبة خوتي للعيون اللي فيها الآن 10 ديال الحالات. إذا خوتي كنتمناو الشفاء العاجل لجميع المصابين، وإن شاء الله كذلك نشوفوا جهة العيون الساقية الحمراء تصل إلى 0 حالة في القريب العاجل. بالنسبة خوتي لجهة قلبي مودون اللي عرفت حالة واحدة، كذلك هي حالة وافدة لواحد الإيطالي كذلك دخل المدينة. اذا اخوتي مصاب واحد اللي كاين دابا حاليا بطنطان وبجهه قلبي مودون اجمالا. كنتمنى اخوتي الشفاء العاجل لهذا السيد هذا كذلك، وان شاء الله نشوفوا كذلك الجهه تبقى كذلك في معدل 0 حاله. بالنسبه اخوتي لجهه ضلع التفيلات اللي عرفت اليوم للاسف 33 حاله، 16 بورزازات، 8 بميدلت، 5 حالات بزاكولا، و3 بالرشيديه، وحاله واحده كذلك برتين. كذلك اخوتي الجهه عرفت 3 حالات شفاء ولله الحمد بالرشيديه. بالنسبه اخوتي نذكر الارقام ديال الناس اللي كيتعالجوا بالنسبه لاقاليم الجهه. ميدلت اخوتي عندنا بالنسبه اخوتي الميدلت عندنا 21 حاله. بالنسبه اخوتي كذلك الرشيديه اللي عندنا فيها الان 71 حاله. بالنسبه اخوتي لتنغير عندنا الان 28 حاله. بالنسبه اخوتي لورزازات اللي فيها الان 35 حالة، وبالنسبة لزاكولا اللي فيها 2 ديال الحالات. إذا خوتي كنتمناو الشفاء العاجل لجميع المصابين بالنسبة لأقاليم جهة ضلع تفيلات، وإن شاء الله يلتحقوا بالأهل ديالهم في القريب العاجل. بالنسبة خوتي لجهة طنجة تطوان الحسيمة اللي عرفت اليوم للأسف 109 ديال الحالات الجديدة، 99 كانت بطنجة، 9 بتطوان، وحالة واحدة بالعرائش. كذلك اخوتي الجهه عرفت ولله الحمد 174 حاله شفاء، 134 حاله كانت في طنجه، 16 حاله شفاء بتطوان، 3 بالعرائش، 21 حاله شفاء بوزانة. كذلك اخوتي الجهه وللاسف عرفت 3 الحالة ديال الوفاه، 2 كانوا في طنجه وحاله واحده بوزان، الله يرحمهم يا رب والله يصبر الاهل ديالهم. نذكر اخوتي بالنسبه للاقاليم ديال الجهه والارقام ديالها، عندنا 1699 حاله بالنسبه لطنجه اصيله والفحص انجره، 364 حاله بتطوان ومضيق الفنيدق،
21 حالة كتعالج في العرائش القصر الكبير، 73 حالة بالحسيمة. وبالنسبة خوتي للشفشاون 7 ديال الحالات. بالنسبة للوزان 4 ديال الحالات. كنتمنى خوتي الشفاء العاجل لجميع المصابين. الحمد لله يعني كاين تحسن على مستوى كذلك انخفاض الإصابات بالنسبة للجهة. إن شاء الله نتمنى كذلك ينزل هذا المستوى هذا، ونشوفوا جهة طنجة والحسيمة تتعافى إن شاء الله. بالنسبة خوتي للجهة الشرقية اللي عرفت اليوم كذلك تسجيل 14 حالة، 8 في جرادة، 2 في تاوريرت، 2 في قرسيف، وحالة في بركان، وحالة وحدة في بشيكيك. بالنسبة خوتي الحالتين اللي تسجلوا في تاوريرت هما حالتين كذلك وافدتين من مدن أخرى. نذكر خوتي بالأرقام ديال الناس اللي كيتعالجوا بالنسبة لأقاليم الشرق، حيث عندنا خوتي 31 حالة بوجدة أنقاد، 37 حالة كتلقى العلاج في جرادة، 5 في بركان، 9 في الناظور، 18 في تاوريرت، 11 في قرسيف، 5 في الدريوش، و5 حالات أخرى في فيكيكا. هادشي كاين خوتي بالنسبة للحالات ديال أقاليم الجهة. نتمنى خوتي الشفاء العاجل لجميع المصابين بهذه الجهة كذلك، والله يرحم الناس اللي توفوا بسبب هذا الفيروس. نمشيو خوتي معكم نشوفوا الجهتين المتبقيتين. بالنسبة خوتي لجهة الدار البيضاء سطات اللي عرفت اليوم للأسف 383 حالة، 363 في الدار البيضاء، 13 في المديونة، 6 في المحمدية، وحالة في بن سليمان. بالنسبة خوتي لجهة الرباط سلاقنيطة اللي عرفت 74 حالة كذلك، 25 حالة في تمارة، 22 في الرباط، 14 في سيدي قاسم، 10 حالات في سلا، 2 في سيدي سليمان، وحالة واحدة في قنيطرة. إذا أخوتي كنتمناو الشفاء العاجل لجميع المصابين بجهتي كذلك الرباط سلاقنيطرة والدار البيضاء سطات، والله يرحم الناس اللي توفاو كذلك بسبب هذا الفيروس بالجهتين وفي كل جهات المملكة. هادشي اللي كاين خوتي بالنسبة لهذا النهار. كنتمنى كذلك نتوفقوا من خلال هذا الفيديو في إعطاء معلومات على حساب يعني المتوفر. وشكرا لكم بزاف اخوتي على المتابعة، وربي يحفظكم جميعا. كان معكم اخوكم عبد الحق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.